السلام عليكم الاخوان والاخوات. كما كتعرفوا اليوم ثلاث جينا عند با عبد الوهاب، اقدم سفنجي في سوق الخميسات، ما كاينش اللي ما عرفوش، وتبارك الله عليكم كاملين ومرحبا بكم. وهي ما سمح يسخن خزين وهي ما. صباح الخير با عبد الوهاب. صباح الخير بابا. بغيت نسولك شحال اللي عندك هنا في السوق ثلاث الخميسات، هذا معروف تبارك الله هنايا كلشي عارفك. ماشي غير السوق، خدمت حتى السوق قديم با، تعلمت مع الوالد، راه 50 سنة دابا وانا خدام هنا. تبارك الله. 50 سنة مهنه. مهنة زوينة تبارك الله. مهنه، الله يبارك. واش كتقول الناس بزاف كيشكروك وكيهضروا عليك بالزوين وكلشي عارفك. شي با ماشي ساهل باش يجي، دار مجهود كبير، سنين هذه وحنا خدامين با، وتبعنا طريق الوالدين، لان طريق الوالدين كتوصل. شي كلمة للناس خميسات. الناس خميسات كلشي مزيان تبارك الله، والناس راه عايشه وكل واحد كيمشي على جهدو. بارك الله فيك والله يسخر لك وشكرا بزاف. بلاش من با، والانسان يتبع الطريق ديال الله سبحانه وتعالى راه رابح، الا ما ربحش هنا غيربح في الاخرة. والله يبارك فيكم با وتبارك الله عليكم. الله يحفظك، بارك الله فيك.